السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم أحبتي. هذا أخوكم ماجد من قناة ألعاب ماجد. اليوم راح نكمل ناروتو Ninja Storm، Ninja Storm شنو؟ Ninja Voltage. طبعا ناروتو مكتبة كاملة ما شاء الله، يعني المعجبين ナルトクロスボルト忍者ボルテージ。 ومعجبين من كل أنحاء العالم العربي والعالم الأجنبي الدولي، يعني صراحة شخصية معروفة. وناروتو يعني بس ألعابه تحتوي مكتبة كاملة مثل ما قلت لكم. إن شاء الله راح نلعب ناروتو بعد وبعد وبعد. ألعاب جايتني ناروتو. Ultimate Ninja يمكن راح نلعبها 2، Ultimate Ninja 2. اي جاي تاني اللعبة تسوي download. الآن دخلتنا اللعبة. طبعا هاي عروض، كلها عروض. يريدني اسحب كارتات مال نينجا. هاي 7 كارتات نينجا شايفينها. هاي 4 او اكثر يقول. ما اريد انا العروض، ما تهمني العروض، لان مقاتلين للان يعني قويين هم الصراحة للان. خلينا نشوف achievement انجازات. هاي accept all اقول له تاخذهن. اروح الشنوبي، شوف الشنوبي ما اريد انزل. اذا نزل شنوبي جديد اتورط، يعني إرادة تطوير، وهاي راح اتعب بالتطوير وتعبني. وهاي فأقول له ما أريد شنوبي. شنوبي list، هاي الشنوبي list اللي عندي ما عندي تطوير فيها، شايفين؟ كلها unlocked، قدرات unlocked، unlocked، كلها فاتحة. هذني بعدهن باقيات ما انفتحن، بس ما اجى دورهن للتطوير. ولا awakening اللي يرفع ال power هم ما عندي. راح اروح نلعب على المشنات، missions. خلينا نشوف مشناتنا. Currently unavailable. هذا ال mission اللي بالنص شايفينه مال التنين، فراح ناخذ اي mission نشوفه. Missions to attack the fortress or another player. اوكي، يقول يا تهاجم الحصن يا لاعب ثاني. Attack mission successfully attacks will player to earn fortress medals or يعني تهجم وتحصل ميداليات. Players complete to the top of spot in attack missions top ranking base، ويرفع الرانك مالك. طيب نلعب مع لاعب واحد ولا solo battle يعني جماعية. Attack special، special شنوبي ما اريد هذا. طيب شنو اكو بعد؟ هذا solo battle round up missions يعني عشوائي. طيب mission عشوائي. خلينا نشوف بعد شنو اكو. Special missions، recommended missions for هاي. طيب، راح نسوي هذين ثلاثة. اول mission راح نلعب مشنات ثلاثة هنا. اورينو دي باندا، بس هاي الفالح ليها. قلت له اكولك استنى اصكك. يلا روح. Mission complete. كملنا ال mission. فرحان والله من تخسر، صوتك يصير تقول بزونة. اسوي load اللعبة ثانية. شايفين ثانية، اروح لل stage الثاني. مورينا دي باندر. هذه خذت وايد من دم ناروتو الحقيقة. بعدما مات مصمم على الحياة هذا. كملناها. خلينا نشوف الجوائز. خير من الله جوائز.